السلام عليكم، معكم ابراهيم ديزاد، toujours يتهلا فيكم ب les conseils. واليوم راه معنا غادي ننصحكم في الملابس الداخليه، قاشير صوالح كاع الملابس الداخليه. ماذا بكم ما تغسلوهمش داخل في الماشينه، واذا غسلتوهم في الماشينه المراه تشري فينا ولا تخيط لها بالسلسلة من الداخل، ما تقيسهاش direct. علاه؟ parce que هنا راه يفوت، هنا كان ال vide بين ال tambour وال joint راه يفوت هنا، هادو الصوالح الصغار يفوتوا هنا. ماذا بك يا ديروا فينا يا ما تغسلوهاش في الماشينه تاع حديد. شو ماشينه تاع بلاستيك صغيرة غسلوا فيها هادو الصوالح الصغار. و même temps ثاني سقسوني بزاف بلي الماشينه تاعنا راهي دير الحس بزاف. علاه دير الحس؟ هاك شو هنا غادي نحلوا هذا الطومبور هنايا، شوفوا الطومبور في الداخل غادي نحلو. ساعة كاين cloison، هذا رانا خادمين في ال inox، لا يجي bague ويجي les roulements هنا الداخل. دوك هذه ال bague كي تضيع لهنا غادي الماء يولي يفوت، كي يفوت غادي يضيع هنا les roulements. وحنا راه عندنا les qualités كاع تاع les roulements. كاش حاجة مرحبا بكم، رانا في صافينيو وهران، مرحبا بكم.